السلام عليكم البنات، السلام عليكم جميعا. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد هذا النهار غادي نصاوبوا هذا الزوين هذا. انا عارفه بزاف منا اللي كيبغيو التشيز كيك وكذلك كيبغيو البقلاوه، لذلك هذا النهار غادي نصاوبوا التشيز كيك بالورقه نتاع البقلاوه، يعني زوج في واحد. نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم. كيجي لذيذ، يجي مقرمش وكذلك ساهل في التحضير. نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم. قبل ما نفوتوا نتعرفوا على المكونات وطريقه التحضير، ما تنساوش تشتركوا في القناه، ديروا جيم لا فيديو اللي عجبكم، فعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، ويلا نبديو على بركه الله. احبابي، جبنا المول نتاع تشيز كيك كيف ما شايفين اللي كيتحل من الجناب. غادي ندهنو مزيان بالزبده الدائبه، ندهنو مزيان مع الجوانب باش ما تلصق ليناش الورقه ديالنا. من بعد ما دهنت المول ديالي مزيان بالزبده، نجيبو الورقه ديالنا ونبقاو نحطوها في القاع ديال المول، ونطلعوا هاد الجوينبات مع هكا مع الجوانب نتاع المول. نحط هكا واحد الكميه لا باس بها كيف ما شايفين، جوج نتاع الورقات بهذا الشكل هذا. ومن بعد ندهنهم مزيان بالزبده، كذلك الزبده الدائبه. بعد ما دهنتهم نجيب كذلك كميه ثانيه، نكونوا من الاول مقطعين هكا الورقه على الشرائح كيف ما شايفين على الحجم اللي باغيينه هكا. ونجيب هاد الورقه ونديرها في الاتجاه الثاني، يعني نخالفهم. كذلك نزيد واحده اخرى وكذلك ندهنها بالزبده، وغادي ندير واحد الكميه لا باس بها في هذا المول حتى نوصل للكميه اللي باغياها. يعني السمك فيكم نتوما تحكموا فيه، واش تبغيو فيها الورقه بزاف ولا تبغيوها رقيقه ما فيهاش الورقه بزاف. انا غادي ندير السمك اللي كنفضله، ندهنها مزيان بالزبده بحال هكا، وندهن الجوانب ما نساوهمش. احبابي، من بعد ما وصلت لهذاك السمك اللي بغيتو تقريبا، هاد الكميه هزت لي شي 8 نتاع الورقات كيف ما شايفين. كل ما بين كل جوج ورقات كندهن بالزبده، ونعاود ثاني جوج ورقات وكندهن بالزبده. دابا وصلت للحجم اللي باغياتو. كيف ما قلت لكم الكميه فيكم نتوما تحكموا فيها، بغيتو ديروها غليظه بغيتو ديروها رقيقه. دابا غادي ندخلها للفران على درجه الحراره 180، غادي نخليها تقريبا واحد 10 دقائق حتى 15 دقيقه، المهم حتى تاخذ ليا اللون الذهبي او اللون المحمر من التحت ومن الفوق، وغادي نخرجها على بركه الله. غادي نفوتوا نتعرفوا على المكونات اللي غادي نحتاجوهم في الطبقه الثانيه اولا في الكريمه. كيف ما شايفين عندي علبه نتاع الفرماج نتاع ماسكاربون، ماشي ضروري تستعملوا هذا، فيكم تستعملوا اي فرماج كريمي يوفي بالغرض. كيف ما شايفين عندي علبه نتاع القشطه الطريه، عندي نص كاس نتاع السكر بودره اولا سكر كلاصي، عندي كاس واحد نتاع الكريمه نتاع الخفق اولا الكريمه السائله، عندي معلقه صغيره نتاع الفاني. غادي نفوتوا نخدموهم على بركه الله. غادي نجيبوا المول اللي غادي نخدموا فيه، غادي ندير فيه كل المكونات مع بعضها، ما نحتاجوش نديروا شي من بعد شي، كل شيء غادي نديروه مع بعضياته. درنا الكريمه اولا القشطه الطريه، غادي نزيد عليها الفرماج كيف ما شايفين، كذلك الفاني والسكر كلاصي بسم الله، واخر شيء وهو الكريمه السائله بسم الله. وغادي نضربوا كل هذه المكونات مع بعضياتها بالضراب الكهربائي. وها هي احبابي الكريمه ديالنا طلعت كيف ما شفتوا، كتجينا بهذا القوام هذا كيف ما شايفين، شاده في راسها وثقيله كيف ما شايفين. صافي الكريمه ديالنا دابا راها واجده. احبابي، من بعد ما طابت لينا الورقه ديالنا كيف ما شفتوا اللي درناها في الفران، تحمرت لينا بطبيعه الحال من التحت ومن الفوق، خليتها حتى بردت تماما. وغادي نجيب شويه نتاع القطر اولا العسل اللي كنتو تفضلوه. انا بالنسبه ليا كنت دايره القطر من قبل. غادي نسقيها مزيان هاد الورقه ديالي، فيكم ديروا غير العسل الا كنتو تفضلوا العسل. نسقي مزيان هاد الورقه من الوسط ومن الجوانب ثاني كذلك، نحاول نكب عليها من الجوانب بهذا الشكل هذا. بعد ما سقيتها مزيان بالقطر غادي نجيب هذيك الكريمه اللي درتها انا وياكم، وغادي نخويها عليها في الوسط. طبيعه الحال الكريمه بارده، وكذلك الورقه خليتها حتى بردت مزيان. غادي نخوي عليها هذا الخليط كامل، وغادي نساويها في هذا القاع نتاع المول كيف ما شايفين. غادي نسرحها مزيان. هنايا احبابي التزيين يبقى لكم على الذوق، فيكم تزينوه باش ما بغيتو لكم الاختيار. فيكم تزينوه بالمكسرات الا بغيتو، كيجي فريمون فيه ديك لو كروكون، كيجي زوين. انا بالنسبه ليا فاختاريت غادي ندير له جيلو.
هنايا الجيلو ساهل تحضروه، يعني كاس ماء وصاشي وحده نتاع الجيلو تخليوه حتى يتبخ حتى يبدي في الغليان وتطفيو عليه. فغادي ندير عليه الجيلو وغادي نخليه يرتاح يبرد مزيان في الثلاجه. غادي نخليه يبرد مزيان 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 على الاقل واحد 3 السوايع ولا 4 السوايع حتى يتجمد مزيان. وغادي نتلاقاو في الشكل النهائي على بركه الله. وحبابي التشيز كيك ديالنا من بعد ما خليته برد في الثلاجه حطيت له واحد الحبيبه هنايا نتاع فريز كيف ما قلت لكم تزيين يبقى لكم على الذوق. كيجي المنظر ديالو غزال كيف ما شايفين، المنظر ديالو زوين، وكذلك الورقه ديالو مقرمشه كيف ما كما كتسمعوا. سمعوا القرمشه، كيجي كروكون، يجي مقرمش، يجي لذيذ، وكيف ما شفتوا يعني سهل في التحضير، ما ياخذش منكم الوقت بزاف. فغادي نجيب الموس وغادي نقطع معكم واحد المورسو باش نشوفوه كيفاش كيبان من الداخل. بسم الله، يا سلام، سمعوا القرمشه بسم الله. ها حبابي من بعد ما قلعت منه واحد المورسو شوفوا كيفاش كيجي داير من الداخل. كتجي الكريمه الشاده في بعضياتها يعني متماسكه، المنظر ديالها كيف ما شايفين غزال. هذا هو المورسو اللي قلعته منه. كتجي الورقه مقروشه وكتبقى معكم مده طويله. سمعوا القرمشه مقرمشه وكتبقى مده طويله وهي مقرمشه. نتمنى ان شاء الله يكون نال الاعجاب ديالكم الوصفه نتاع اليوم. ولهنا حبابي غادي نكون وصلنا لنهايه الفيديو. ما تنساوش تشتركوا في القناه، ديروا جيم لا فيديو اللي عجبكم، تفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. من هنا حتى الفيديو الجاي نقول لكم تهلاو لي فراسكم بزاف بزاف بزاف، ونشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. بسلام عليكم.